በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ين سمعتي كلكم أبزلكم عليكم نخلكم نقانا حدش عمد كلتشحن أسران شدشتن أبصحنا نخلنا بلكم عليكم ونحنا مسكرة من عنا بعلو نقر قنتنا مسكرة كتفضوا عمت سمعتات إيوم ديوقلطيانوس كندي هزبيط فيه اسكندرية عمت سمعتات يتبلو أبوتاتنا خاء عمت بوين كراخرننا زينا يقرقرا ويانيو نقاقن خلنا ملكتنا تمرت يزبقون قن سلالة كرسوسيو معرابا ويان تحساس ديسمبر أسران حمشتين يوم زخبرو تزخبرو وقل نصو ويتانا يسوسيو نعناون بحالنايو كلانا مهرتيها دحارة بوتاتنا زلطن حووقن تحساس أسران شعاتين يوم ناي تاريخ أين كراخرننا زتولده ناينا أخومن نقدمنا النبر نزمتين كدحينيو لو مزاربوكم ذلوخو أو كندي حوايا بصاونا شنوران اتوم سمرت كهناتينيو مالت المسألة يقدمون يقدمون كلهم أنا يزارب الله طبعا نقوخا أنا خل إيه بعلم قالت كزارويهم باتي قل أو كنا رسينا أو كنا تحوين تمحوات مسار حسيني الزارو كن رجاء زرلنا 4 ونجيل يكون ونجيل اللونا كلتا 7 رزتي مارقوس لوقاسن كلتا 10 حواريات ماتيوس يوحنس اليوم الصحاف وقن زازر مسلوميو كلنا يقويتانا يوحنس لدت سماوي قدامه قال ليو ماتيوس لوقاسنكا سلاسقاوي لدتو يوم مارقوس كفقمكات يجمر الجنحنا انا ابو خلقو كين بوكل سلا لوقاس يزنغركم لوقاس أبرشو خامويو حكم نيرو قبر حواليات بصلاة صحفيهم جي ثلثت أدي مريم إلسابيت دخلت حواتين أبوان مسايز بهر سلومي خاتب بهر أب ساعات أبا جورجس ذكروا مر وانجيلاويان كونوا صحابتي أي العلوان بتناوي تصير تارجت سكع قبت تصديدايا نتاريخ نقرأكم ذلكم بري اتمسرت لذاتيهم ويتانا يسوس التولدوا نقروا بهذ خدحنا يكونها نعالم كل خدحنا تولدوا نعالم كل خدحنا مكران سقاين تقبل تساقلوا كموتات تنسيو لحرقن اتدحن الناس مسابة سمايات عليقو أبي ما نبو تغميتو ذي أبتطلت هايمانوت النبلوهم لببلو صلوت هايمانوت كما ونزل سمايات صلوت هايكونت أب سمايات تنبر أبونا زمهرنا بعلويو صلوت عباي صلوتيا صلوت هايمانوت قن بإنجليزية كريديات بهر بعربية قانون الإيمان يتبهر بمن كم نأمن لأنبري صلوت هيكونت
سمايات مدر بذي فطرح على أملاخ نأمن النبلو يوم الجي مدحانينا أبيت اليوم مستولدة ثم 7 سقل هي بحزم الماتيوم ثلاثيو ثم 7 سقل ذلعلو زمرهم ل7 سقل ملهوك دوال زمرهم ل7 سقل ملهوك دوال كوكب الانجل هابرن هلو يسكبقون يدخلوا سواتات زمتا قدس ياريد سلا قدس ياريد ببطو خنزاربونا الجرى قويت أنا يسوس اتزي قرب بذو معالت زي أبيت لهم سبحات الأكذابير بسمايات وسلام بمتر سماياتنا نبل ببلو اسكندرية شوعات سمايات يتبل حواري باولوس قاعد لساي سماي تنسيت أوتي زمرم أبتو سمايكم كنا نتوكر ذلخو أبتنا أين أخو من نقد بنا نورن دحرنا زي حنا ولدك ذي أبهيريو كم حصان وينو سقانا لبسو نعنا مسيلو مهيرو النايو 3 عامات انت إذا أيتبول قد بلكم نحنا 10 معلتي عاقدينا لذات كرسوس نخبر اسكندرية باتنا يقبطي تاريخ أصلاً شعتل إذا تقدس وتقداس يومكم ذنا هنا كابي ونجيل جمرو بإذن الساتم إذن إنا تبع فرار أي تقداس يوم تخيل قل يخبر يوم قداسي مع 4 تغينو مقابيت أصلاً شعتل تسبيت سلازغنا نقوم تقدسو وخلنا معالتقل فرق معالتيهم تقدسو كل مع أبعمت حدش كويننا نخبره ببلعي كونن بسباتاتي بإمناتي نخبره ذلنا بسباتات بصلوة النمبر ببلعي أي كوننا بلعين تبلعنايو أي وسخنا انت ذي بلعنايو أي قنصنا نيلو تهواريو نلقوهم كتناقروا لكم ويبعلوكم أبجزة وين بيت خسيان كا هشكمون تموتوا تابت خسيان تناقرهم الجي كريستوس تولد له معالتي إنانا قال نقص ولله تبهلوا وقول عنا خلوا كندي أسرات فتحوا كندي نيريو ناي كريستوس بعالقل ذا النقيو كم جي خنب لأين خيلنا نايسكندريا كيرلس مبلغ سرانا 4 اللي كان باباساتيو ودحفتو إن تيوفلوس 23 بيت كريستيان بملتانا تقبلوا كما يوحنس أفوركينا لذا تولوا ساعة منفس قدس ما بيتنكر ويتنكر له كمو خالت الردت دنقل بهلينها ودنقل بسقات غنث مريم وليداته دنقل بهلينها ودنقل بسقات وينا وليداته الذي ناين أخو من فتم دحن الناس دلوا كلهم دحن الناس خون ببهك له كتبعيه سقادنا الأبي سبب كما يأخذ أبو كويس دنقي سبعي كوي تعون كلمه أبزي سبا قد حمحام عن شواتيا بع
كميلا وأتقولوا أبون ديلوهم بس إذا مثلا أنا نزارهم بري دينكي ناي كريستوس أحبابيا دينكي إيو إتا دنقل بدنقلنا أتنشا بدنقلنا أخا وليدا مريم كبدينا دخم نصحتي خب كل فطور إياه ألا من النان تبركم وخاء ثم لليا نقرقن أفتأ أملاخنت يلان قال يوم زبرقوكو زي فلتنا هنا سبات مصرخوا بيوم اتخرسنا أبدا من عدا يسرط نفلطو كريستوس تولد ولد أب بملكوته ولد مريم بالتسويت التواليم يوحنس مطمق ودحت النيو نقرقل أنا إنها تصدقون السنة فجفري خيري زبالة لذلكم كتر الدعوة انت خيلكم تزاربوهم انت ذيك قالكم قل نبز خيل وسدوهم زمن ما تيزلو تنقلعوا أب انترنت كاتويهم أب انترنت حدي قزع زروا خي زروا مو نتنقلعوا حما عبابي أخي عبيو قربت بروحسو سب نؤس التبه له أبزيو تمكن منازل نبرو أب أنطوكي أنتخينو يوحنس أفوركي أب اسكندري أنتخينو أثناتيوس أم معراب أنتخينو قدس أمبروسيوس أب النت كوينوم مع إن أخو من نقل منا نبرنا تمرتون بقدر فرنا بنيشت أمثلة تمهرويو كم سبع عبيو كم سب كوينو عبيو إتهم صحف تدري اليوم منافقان زي صحفوا له نعتم قدفوا تنحنا نبلوكم تنحنا سماهرنا زمصانايرن قدوس يوسف كما بوخوي نمبري بسجانة دنا قدس دنقل مريم أي فرطانيوم قدوس تبهي لوكويو تقدس النخاء ناي قدوس يوسف ناي كبري أيكونا بسقات ترخبويو مدحانين أخا إتوم أبوثاتنا زدن نقويهم ببه كلك بسلاسة كرم بيوردانوس تطمقه بلقلو أدلي ويكونان بسنا يتمكت لو من نخونا اقر مقد ينبري لو من لديت كريستوسيو بسي لديت كريستوس كا تللات كن بالحلو يكونان دحننا كم رخبنا نفلطلو لعلو مبري تللات كنبلع لنا نقويلو أيكونهم يتصوم كنتاي مسلكات تبلغ ألغم تما جمري النبرت بيتك بما جمري اتي من محددار تم حيشي برابع ميتيو المنتاي تبتك سياد أبصقم يا نيرا سقع قسطنطين زمص بالحرون يوم نقرقر تمثل سميتين 18 نسهم راح يكونون إتوما أمنت زخونو يوم منبري كانوتو النيروم يوم 400 نيروم يوم كان اسكندرية زنبري مبلع 6 شعات باتريريكو بالحروخة أثناتيوس دياقون زنبري مسيوم تحقي غيرمو قلب بلو 300 فتحنا قص بهال أي صحفون أي وصنون كده قماية 300 فتحنا قص بهال أي وصنون بعشر 300 التصحفيو من تحفو ابن العسل ابن الأصول يكون
ابن العسال يصحفوا كصحفه خلوها كم تاريخ يصحفوا كم تاريخ صحفوه اتي تخونه بالعلوان جيل أيقونان أبي يرسالهم سبعي مسيوم فتانا قص فلاتين زلو تاريخو يفلطونهم تاي وانجيل هكذا شيء بري فتانا قصيم بيت كريستيان ثم حدا درقل باتي لوميك استولد نخبرو ولا أب بملوكوته ولا مالهم بتسبيت سلسو تصحفوا 4 وانجيلاويان نخيد تاريخي تنقيا بالكاي كيدينهم تحجي شمو مع تنهني من شامونا يذبهر بعسلت شوعة ميتي اتي اللي ذات صم كاب تحساس غيرو نيرو قالوا تاتواماتون على عيونا يفقالون غيرو كاب تحساس قل كصوة مالو يوم بقبايا سلا زي قبروغنا نسمس عرفة تملي شمو نحنا ورينا برنان زفلت عينا برن ما نحن قروستيهم بعد أندرم يوم تم بعد أندرم كا مجمّر محاجنو أصنع كونا يوم زبلونا يروم أنا قل بوي حلف كون فلطوي بوقنا حلف كون تم خليه خات سرقي حلف كون وقنا قدت اسكندريه قدمت لذات قويتا نمنتاي ماس مسلطنا كابوخا اتزازات ناي قويتانا اجي لذات ناي نقبرو قويتانا كل لنا تباحلو كان حقوس تقبريت لذات قدم قن كاب تحساسوني ذنبري متحرقن يا قدي كانت توسخ له اتنايت قوبة من العلال له سبب معتو نزارب لو مقن ناي قويتانان ملحانين يسوع كريستوس لديت ايو السقاء تسبيتي ينبري لديت قداماوي قال ايو باري مؤمنان احواتي بس ثم اشتغابوا بذلهم كلهم مسارح تيخون يقد كله كتفلطوا أين قد ذاكم مننا تفلطوا خدنا بروح لهم قل نتوم كانوا نتحاطتكم ينبري أنا 5 مثلا الزبال أنا وين أيبلني بيت كريستيان مثلا زمهر مبري أنا مثلا أيبلني زبالة قالك ظهر خليه ناي كحد بلن زي خبر خليه أب من تقل بيت كريستيان لا سنته بيت كريستيان حققته بيت كريستيان ذهبتنا تقبلنا أنا نخيل السخاء بتتصوات وماتوا قلت تطمكن أقرأكم زي تخول حمامات زي حرسكن أنا سويت أنا سكنت اللغل مسكشهم تزاربون مسكانكم هم تزاربوا أنا أبدي أيوة سنني مسكشهم تزاربوا تغشهم زبالة تقبروا نقرقل أبواشهم زي لو نلكم كأخصوريو أي تخلونكم قبوا أي كونها بلو دكير تراسو إلي ريكونين سبوت خدوا أي لخمن سمارو حبارو تسانيو حدرس وقت حصلت أيتم وسنن أدسوت تسدقرار لا سبيت سودك سود تسددو نبعلم ثم أكلسون كلاتون وقوم يتخفلوا منه انت زي حابيركم كا كبرت قرعت يترخبونكم حزينة نقرأكم ذلكم نسخة خاتم بعد عراق يتفلتنوكم شد الشعمت
أقل تعدي تذكرت أمني ثم دحري تاريخ صحفي يصحف وقت بالله أنا تاريخي كوريكم كن أبدي ما سيزرلكم أنا زارب زرلكم المدعي دكير ترى انت زي حابركم تقادر تحضري لهم يوم تذبها الزرلو قرما موقس نسواتنا النابلكة زاربايو أم سراح قنا يرانا يون أي قبرني زرلو حباري نقرأكم اللخو زحبري حموش تتصابعتي بضحنا قاري سرح اللغة كلتا شح عمت فيهم زنبار هزبي أبهلو النامس يوم عدهم جغرافيكا نشتيا نسامقن مسان عبيت هاقرات وينهم بسر لهم 4 مأذنوت إلا سلال سمرو ولم باري أنا أرقى اللخو نعمتات أنحت غينا صبق انت خدكو خال صبق نقرقل حذري نقرأكم اللخو سلامك زي أبهير تخاب كل اللي على زخونة مش كلهم منهم أبزاز لهم اللهم دكيت راس معتي تعدهم كل توهم أحلفهم كي تهوا كي تقرارعوا حدرا سلامك زي هي رايف يفقم سلام كن لي سلام